فين هذا الايمن اللي تحت؟ اطلق اطلق فيه اطلق. مستوى عالي direct. يعني كلهم فيها. لقيتوها يا اب نور، الله يفتح عليك راجل من هذه 85,000 مستوى. السلام عليكم، مرحبا بكم زبائننا الكرام متتبعين صفحة بازار الأميرات وصفحة بازار أبو صهيب راس الواد. حاج عيسى الله يفتح عليك، هانا منا مع بازار أبو صهيب راس الواد. ها هاي السلعة داخل بازار أبو صهيب، ومنها ها بازار الأميرات. عبد النور ربي يجيب السوق الله يفتح عليك. عاودنا لكم live خفيف ظريف برك نوريكم دخلت سلعة jogging بازار أبو صهيب راس الواد وبازار الاميرات عين ولمان. امي عزوز ما تحقرناش، ادخل لينا ادخل لينا ادخل البازار الاميرات. امي عزوز ورينا حبه الروج، وري لكم شوية شوية، بعد يعود لكم live كابريزا وعبد النور. وش عيسى؟ افتح افتح. تحياتنا كابريزا و dédicace للناس اللي يحبونا. قال لكم الحاج عيسى هذه باينة. وعليكم السلام. بصح راهم ناقصين، راهم ناقصين. بارطاجوا بارطاجوا، طلعونا ال live، بارطاجوا احبابكم جوارينكم les amis les familles. طلعوا طلعوا ما تبخلوناش، طلعوا. قبل لكم live كابريزا على الصباط وراكم قلاشكم بالسلعه. وهاي دركي دخلت ال jogging. ام تقوى وعليكم السلام. هيا بازار ابو صهيب، طلعونا الصفحة تاع البازار ابو صهيب، طلعوا ال live طلعوا ال live طلع ال live. هاك نعتهم هذه نعتهم. افتح لي حبه تريكو هذه. السلعة بسم الله ما شاء الله. ها السلعة ربي يبارك. وري لي السروال تاعك. السلعة لوزه باينة هذه، ربي يبارك فيك. نور اليقين مازال ما رقدوش، مازال السلعة والسومه. صلينا العشاء سيدي بابك يا ربي، كاين اللي مازال ما تعشاوش. بابك يا ربي. رانا عاودنا لكم live مع ال jogging، ال jogging راه بقوة. والبريات البريات ما تحكيش، قال لكم الحسين ما تحكوش، الحسين قال لكم ما تحكوش. طلعونا ال live طلعونا ال live ما تبخلوناش، طلعونا ال live. هيا بارطاجوا بارطاجوا. ها عبد النور ربي يفتح عليها ويفتح في السلعة. ها قطع الكرتون يوريكم. ها لؤي وش هذه ما قلنا لهمش على البريات. هذه شحال لؤي؟ اروح اروح منا بريزونتينا السلعة، اروح. طلعونا ال live طلعونا ال live. بشير زبيري، يا بشير الله يفتح عليك. بشير تحياتنا لبشير، ناس بوسعاده، بازار جمال الكينغ. عمي حميدو ولا خالي حميدو. حسين هذه شحال؟ هذه 85,000. هذه 85,000 برك. ها هاي جاية شغل قطيفة. هذه شوية. وريد ال couleur تاعها. ها فيها ال rose، فيها الروج، فيها الباش، فيها ال noir، فيها كاع les couleurs. طلعونا ال live برك، طلعونا ال live. محطوطة السلعة هذه وراها الحسين. هذه السلعة ربي يبارك. حسين هذا واش تلبس؟ تلبس deux quatre six huit. deux quatre six huit. وهذه تاع دراري، واش شفت تاع دراري هذه؟ ها السلعة ربي يبارك. يبصا ما تبخلوناش، طلعونا ال live. كاين من عامين 16 فيها راه كاين ال quantité. ها ال quantité، السلعة بال quantité. ها غدوه كاين جديد، كل يوم جديد. عبد النور بعد عاود لهم بالتفصيل. لا رانا نوري لهم واش كاين جديد وبعد نعاود لهم. كابريزا انا راه يعاود لكم بالتفصيل بازار الاميرات. بارطاجونا ال live maximum خوتنا. ربي يبارك فيك. فيهم اولاد وبنات، فيهم اولاد وبنات. هاي وين السلعة؟ زيدها بطنا بلا. جي وال tissu هذه ما يدير الحبة. السلعة والسومه باينة بشير. راك تعرف الكودر بشير. جمجم قول له نوض قاعد قاعد. قول له تحرك جمال، قول له تحرك، قول له راهم حكموها في يدك تحرك. افتح لنا هذه وش فيها؟ طلعونا ال live طلعونا ال live. مؤيد ربي يفتح عليك، ربي يبارك فيك. هاي السلعة كاينه، انا زوج فراقين ربي يبارك. ها رانا في راس الواد، بازار ابو صهيب. تحياتنا للناس راس الواد، تحياتنا لبازار الاميرات رقم 1 رقم 2 برج بوريريج. اخويا عين والمان، عين والمان ما ينساوهاش، ما ينساوهاش عين والمان. افتح افتح افتح. هذه jogging، ربي يبارك. ها bleu nuit. انا ديري ال live منها. ها هذا تاع البازار الاميرات، وهذه هاي وين تاع راس الواد بازار ابو صهيب. ها روح، هذه شحال السومه تاعها الحسين؟ والله ما على بالي. مش مكتوبة في بلاوه. تعود بالك 140 ولا 140، ربي يبارك. ها حتى 16 سنه، ها سلعه وسومه. ها 140 150، والله ماني عارف. ها وشوف couleur ال bleu nuit تاعها. بصح راهم باخلين، ما مشي بارطاجو كاع، مش عارف واش بيه. هاي ليك سلعه، ربي يبارك. ها tissu تاع tissu قطيفه. لا لا. هذه ومبلي. ومبلي. هذه الومبلي. هو ماركة هذه تمسخروا هي الثاني، ربي يبارك ما شاء الله. عمي عزوز، يا عمي عزوز، قول لهم يطلعونا ال live يا عمي عزوز. زيد طبعنا هذيك، هبطنا، زيد هبطنا واحدة اخرى، زيد راس السلعه، ربي يبارك. قلت لهم حبه حبه باك نوروا لهم هذا المكان. شوية شوية غدوه. شوية شوية، بصح ما حبوش يطلعونا ال live. بارطاجوا بارطاجوا احبابكم، جوارينكم، les amis، les familles. قبل درنا لكم live صباط، بليغه، sac، كلش، ربي يبارك. وهاي درك هي زاد دخلت ال jogging. غدوه ثاني يدخل الفيزو يدخل. غدوه ثاني راه يكون كاين جديد ان شاء الله. الزاوره، الفيزو كاع يدخل غدوه. هيا ناس راس الواد، ناس راس الواد راكم راكدين، طلعونا ال page، طلعونا ال live، بارطاجوا. افتح هذه، افتح. كاينه في عين والمان، كاينه في عين والمان. وحنا انا قلنا لكم انا في ابو صهيب راس الواد، كاينه في ابو صهيب، كاينه في بازار الاميرات رقم 1 رقم 2 برج بوريريج. بلاكش ما كاين برايجيات يتبعوا فينا. هاي كاينه كينزو هذه. ها افتح زين، افتح افتح زين. ها بالكطافوت، ها كينزو تاعها بالكطافوت، ربي يبارك. ها ربي يبارك، السلعة لوز. ها السروال تاعها حسين. هذه deux quatre six huit، هذه تلبس deux quatre six huit، ربي يبارك. ها فيها les couleurs، فيها ال bleu nuit، فيها ال noir، فيها les couleurs ثاني. ها les couleurs بالباله، السلعة بال quantité، بال gris ثاني، فيها les couleurs، فيها les couleurs واعرين كاع. بارطاجو بارطاجو، اللي عنده groupe يبارطاجي. اللي هذه ال prix على 75 غير بريات كل تلبسها. سلعه وسومه. بعد طب عليك، طب عليك. ها موديل هذا ورا. هاي وين هذه تاع بنات، هاي بالفيستا، ربي يبارك. ها بالريش تاعها، بالريش مقلشه. ورينا سروالها. نعم تمدها. افتح ال rose هذيك، معليش وري ال rose هذيك برك. هاوليك سروال هذه حتى للساز هذا. الزوالي يقول لهم كاع يتقلش، يتقلش وكاع يقراو وكاع يتفاو وكاع كلش. هاي ورينا ال rose تاعها، ورينا. ايوا ال rose تاعها، ربي يبارك. ها ال jogging راه بقوة. ها قلشي بنتك، قلشي وليدك. موديل نسي في موديل، الله الموديل نسي في موديل. شوف الخضرة، افتح افتح الخضرة، شوف الخضرة تاعها، ربي يبارك. ها يا ودي الخضرة هذه ماركة هذه بالكابي. ها شوف الخضرة، شوف. افتح افتح عبدو، افتح زين، افتح زين. ها الخضرة، ربي يبارك. ها هذه بالتريكو، هذه هاي بالتريكو، تريكو بال capuche ثاني ماركة هذا. المهم اللي راهم يتفرجوا، اللي راهم يتابعوا، حنا رانا شغل نوروا لكم عينات هكذا برك، ومن بعد عبد النور راه يعاود لكم live في تاع راس الواد، وكابريز راه يعاود لكم عندنا في تاع عين والمان. هناك شغل انا نوريكم واش كاين. هاي كاينه فورغو، ربي يبارك. ها السلعة راها بقوة. ها كاين 12 ريتاج كاين 12 حتى 16 سنة. هيا تاوعنا الاميرات، هي بازار الاميرات عين والمان. هيا طلعونا ال live، طلعونا ال live، ما تبخلوناش، ما تفشلوناش، هكذا راكم تفشلونا على بالك. لؤي عمي عزوز قال لك افتح زين، افتح زين السلعة اخويا، présenter السلعة. لؤي، لؤي عبد النور، افتح السلعة، خليهم يشوفوا، خليهم يشوفوا، افتح وريلهم. وراه راه الفوق الزوز قال لك افتح السلعة. افتح زين نقول لك. عيطونا للطالب الحاج يحيى، هو اللي présenter السلعه، ربي يبارك. هاوليك الموديل. هاوليك هذا، ربي يبارك، جاي في le petit point. ها هذا السروال، ورينا هذه veste ولا tricot؟ tricot. هيا لؤي، هيا لؤي، هيا لؤي، افتح افتح، سميهم من بعضهم، سميهم من بعضهم. هاي وين هاي ال rose وهاي لك ال bleu تاعها. ها اصبر نزيدو نوروها تاع راس الواد. ها هاي لك ال rose، ها. دينا عكس. هذا السروال تاعها. ها ها ومعنا عبدو، ربي يفتح عليه، ادعوا له ربي يوفقه. وتشوف هذه افتحنا، هذه تاع ذراري. ما طلعوناش، بخلونا يا الحاج، بخلونا. يا ولينا، يا ولينا، يا خاوة، يا ولينا. والله بخلونا. هذه تلبس deux quatre six huit هذه، ربي يبارك. ها deux quatre six هذه. وش فيها هذه les couleurs؟ فيها les couleurs. هذه 75. فيها les couleurs، هاي لك الروج نتاعها. فيها الحمراء ثاني. يا قدرك مخلو غدوه نديرهم live. معليش زيدوا نوروا لهم هذه بركة الحسين، روح. والله غير نقعدوا هنا. معليش معليش. نجيبوا السلعة الاخرى. وراه عندنا طريق ثاني دوكا نزيدو نجيبوا لكم سلعه الاخرى. ها وعدناهم بلي البضاعة ملي هاي لك هذه، هاي بالتريكو، ربي يبارك، سلعه وسومه. ها هاي لك ما شاء الله، ربي يبارك. شوف هاي لك. 75. السلعة. 75، هاي هذه ب 75، ربي يبارك. ها بالسروال تاعها ثاني من الداخل شغل قطيفه. شوف شوف هذا الموديل. افتح هذه. ربي يبارك ما شاء الله. افتح هذه، ايه اجا شوف. ربي يبارك ما شاء الله. هاي لك سلعه، ربي يبارك، هذه تلبس حتى ل 16 سنه. هاي لك الخضراء تاعها، شوف سروالها، شوف سروالها جاي في ال noir، الله يبارك. les fleurs هذه الحميدو، هذه مرد يقول له حميدو، خالي حميدو. لا. خالي حميدو تاع ابو سعادة يا اخو، فيها الورد على بالك. تحياتنا لخالي حميدو، بازار جمال الكينغ بوسعاده. هاي كاينه السلعة، نبقوكم على خير، تهلاو في رواحكم. غدوه مع عبد النور ثاني زيد ي présenter لكم السلعة، وكابريزا زيد يوريكم في بازار الاميرات عين والمان. هاي السلام عليكم ورحمة الله.